السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله تعالى غادي نوريكم واحد الطريقة اللي بالنسبة لي انا كتجربة شخصية نجحت لي، الطريقة كيفاش تجيب اول مبيع لك على ايتسي. واحد الطريقة مبتكره زعما ما شفتهاش في شي فيديو ولا شفتها شي حاجة، وانما غا كاجتهاد مني والحمد لله تيسرات. دائما التيسير كيبقى من عند الله عز وجل. هاد الطريقة هادي غادي نشوفو كيفاش تجيب اول مبيع على ايتسي. باش نمشيو لل store ديالي انا باش تشوف بلي راه عندي ثلاثة المبيعات جبتهم بهاد الطريقة هادي. ها هما، حيت انا يلاه بادي في ايتسي. ها هما ثلاثة المبيعات اللي جبت، اللي عندي في سميتو، جبتها بثلاثة ديال les produits. Les products اللي جبت بيهم هاد المبيعات هادو. فين هما؟ ها هذا جبت به مبيعة، وهذا جبت به مبيعة، وهذا جبت به مبيعة. ها هما اللي جبت بهم المبيعات، هما هادو. خدمت بواحد الطريقة او استعملت واحد الطريقة اللي زوينة صراحة الله. مثلا غادي نمشيو لهذا مثلا، هذا اللي جبت به انا مثلا مبيعة. هذا مثلا داير لي انا في عنوان Valentine Day coloring page. مثلا كنمشي، هذا هو العنوان اللي درت هكا، كنهز العنوان مثلا كنكوبيه، كنرجع لل page الرئيسية، كنقلب على هاد، كنشيرشي على هاد العنوان هذا، كنشيرشي على هاد العنوان، كنشوف الناس. ها هما الناس تقريبا نفس العنوان حاطينه بزاف ديال الناس. انا ما كنمشيش لاي عنوان، كنمشي كنشوف اللي عنده مبيعات اكثر. مثلا هذا 6900، هذا 2300، هذا 13400 مثلا. كاينه 165، 165. على أي نشوف شي واحد اللي عنده مبيعات كتار. كيبان ليا اللي عنده 13,000 مبيعة هو تقريبا. حنا par exemple، انما انت خصك تقلب على اكثر واحد اللي عنده مبيعة. مثلا حنا طلع لنا هذا عنده مثلا، ها غادي ندخلو عندو وكتشوفو دير عنوان، دير مسائل ديالو، شتي هما هادو. هذا عنده 13,000 مبيعة في هاد ال produit وفي هاد ال product. انا اش كنمشي ندير؟ كنمشي كنهز هاد ال listing هذا ديالو هو، كنكوبيها، ها هي، كنبقى محتفظ، هادي بقاو عندي. انا كنمشي لهاد الاداة اللي سبق ليا وشرحتها، كنمشي لهاد الاداة اللي سبق ليا وشرحتها اللي هي Rank Hero. راه غادي تلقاو الرابط ديال الشرح ديال هاد الموقع هذا او هاد ال site هذا باش تخدموا به. غادي ينفعكم بزاف الناس اللي كتبيع في ايتسي والناس اللي كتبيع في امازون KDP. غادي نمشيو listing analyser، كليكيو عليها، نديرو coller لهاديك ال listing. ها هي، ها هي، هي هادي ال listing. هنا كيعطينا ال tags ديالو بلي مزيانين، العنوان ديالو ناقص شي شوية ولكن تقدر تخدم به مخير، تقدر تخدم بهذا العنوان هذا. انا هذه الطريقة اللي كندير، كنهز هذا العنوان، كنجي هنا وكنجيبو لهاد Rank Hero وكنقرا هاد سميتو هذا مزيان. كنمشي كنهز les tags ديالو، ها هما شفتيهم، هادو هما les tags اللي داير هو. كنمشي كنهزهم انايا، كنمشي كنهزهم هما باش كنخدم بيهم. description الا لقيتيه مطابق لداك الشيء ديالك هي هذيك، ما لقيتيش مطابق عدل مثلا غير شحال من page، les activités مثلا. المهم هاد الحوايج هادو حاول انك تعدلهم، تعدل بداك الشيء اللي عندك انت في ال produit ديالك او زعما في المنتج ديالك، في ال product ديالك. كتمشي عاوتاني لل matériel، هو ما دايرهمش كاع. Les vidéos ممكن انك تخدم انت على بحال هذا، ممكن تهز هذا الفيديو هذا تيليشارجيه ودير ChatGPT وتقول لي عطيني ال prompt ديال هذا الفيديو، يعطيك ال prompt، عطية ل Gemini وعطية التصاور ديالك او الصور ديال ال product ديالك، غادي يعاود يعطيك فيديو زعما ما فيش حقوق الملكية وتقدر تحطو على ايتسي، حيت ايتسي راه كيواجه بزاف سميتو هادشي ديال حقوق الملكيه، كيفيريفي بزاف، ما زعما ما كيتساهلش فيه. انا حيدوا لي جوج ديال les products وعطوني انذار. ما بقيتش كنخدم بها، لقيت مشكل اللي عندي في الصور. راه كاين واحد الفيديو غتلقاوه قبل هذا، شرح لكم واحد الموقع اللي ممكن انك تهز منه فيديوهات وتهز منه حتى الصور بشكل مجاني، وما تخافش انني كنستعملها. كيف قلت لكم دابا هذه هي الطريقة اللي كنخدم بها انايا. كتهز مثلا هذا فيه جيب 13000 مبيعه، كتهز العنوان ديالو. Etsy راه ما كيديرش، راه زعما ما كيشوفش انه الا كان العنوان نفسه كيضرب لك مثلا ال store ولا كيحيد لك ال product اللي هادشي، راه ما عندوش العنوان، ما كاينش اشكال، les tags ما كاينش اشكال. غنشوف اللهم بارك شحال جايب لنا، راه 171 دولار. ال views راه عنده 2000 وزياده. يعني هاد الطريقة هذه هي اللي كنستعمل انا شخصيا باش انني احتجبت بها ثلاثة ديال. هانتوما راه دابا ولا طالع عندي انا، ها هو، فين هو؟ ها ولا طالع. هذا ال product ديالي انا، هذا ولا طالع، هذا هو ال product ديالي انا ولا طالع. هو هذا نيت اللي خدمت ليه، ولا كيطلع مع الناس في ال page الاولى، مع الناس اللي عندهم 6000 مبيعه. انا مع العلم الله عندي مبيعه وحده في هذا الشيء. علاش؟ هذه اسهل طريقه اللي ممكن انك تخدموا بها. انا خدمتها صراحة الله، ما انا ما شفتهاش عند زعما عند شي واحد ولا قريتها في شي بلاصه، وانما هي طريقه مبتكره، حيت الناس اللي عندهم واحد ال product اللي طالع في مبيعات وسميتو، يعني داكشي اللي كيخدموا به ممكن تخدم به انت، ممكن تخدم به انت كبدايه، ومن بعد الانسان يطور راسو ويعاود يقرا. هذه بالنسبة كتجربة بسيطة بسيطة من مبتدئ في Etsy، مبتدئ غير كاشتغال. اما بالنسبة كمعلومات، الحمد لله قرينا عليه وشوف، يعني درنا formation عند الناس واللي نجحوا، غير انما كنحاولوا نبتكروا، نزيدوا من عندنا. ماشي نفس الطريق اللي نجح عليها واحد اخر غادي ينجح عليها انت، وانما كل واحد كتبقى الارزاق بيد الله. هذه مجرد طريقه بسيطة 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 انك تقدر تجربها. كنظن انها ناجحة 100%. علاش؟ حيت ملي كتحط title مزيان، كتحط عنوان مزيان، وكتحط tags مزيان، وكتحط وصف مزيان، يعني راه واحد 99% غادي ال product ديالك غادي ينجح، بغض النظر على ال quality اللي انت مصوب بها ال product. فكيبقى هاد الطريقة هذه حتى هي مزيانه، مادام هاد السيد هذا جاب 13400 مبيعه بهاد ال title وبهاد ال tags وبهاد ال description، يعني الا وانهم مزيانين وعليهم اقبال، وحتى في ال SEO، في محركات ديال البحث، يعني الناس كتقلب عليهم، فلا باس انك تستخدم هاد الطريقة هذه، وكيبقى ديما اجتهاد الناس. هذه هي الطريقة اللي كنخدم بها انا حاليا صراحه. كنتمنى حتى الناس تنجح معاهم، لما لا، وتجيب اول مبيع، حيت Etsy كيكون فيه الاشكال غير في المبيع الاولى، ما تبقى الحمد لله كيتيسر. الى هنا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونضرب لكم موعدا ان شاء الله في فيديو جديد، في طريقه جديده. دائما حنا في اطار اننا نتقاسموا المعلومة مع بعضياتنا. واذا كنتي اول مرة غادي تشوف القناة ديالنا، لا بأس وما تبخلش علينا ب j'aime ديالك او ب subscribe، تخلينا شي commentaire زوين. الى هنا استودعكم الله والى اللقاء.